لي صاحب أستحي من أن أقول له يا صاحبي، بل أيا روحي أناديه. قد شارك الروح حتى في مشاعرها، ونسخة من أحاسيسي أرى فيه. يرى بعيني همومي ثم ينثرها من قبل نطقي، ويفديني بغاليه. ولا يكاد يرى شخصا يضايقني إلا انبرى قبل أن أشكو ليرميه. لو قيل ما قيل عني لا يصدقه، يقينه في لا شك يدانيه. لا خير في الخل خبا خائنا أذنا يهد ودي لما قالوا له فيه. لكن خلي بحبي لا يرى بدلا، عسى المسرات تسري في لياليه. يهدي لي النصح حتى لو رأى ضجري، ولا يجامل في نصحي ويخفيه. تهفو له الروح حبا لو يفارقها، والقلب ينقاد شوقا كي يلاقيه. لا بارك الله في عيش وليس به صديق صدق يفديني وأفديه. لن أفصح عن مقصود بهذه القصيدة لتبقى شاملة لكل موصوف بما فيها، ويحق لكل سامع من سامعيها أن يهديها لصديقه الذي يرى أن صفاته فيها، وليعتبر نفسه قائلها ومهديها.